اكيد كلكم شفتوني لابس هاي الساعة طول هاي المدة، فيديوهات السابقة او حتى الصور. زين، شنو هاي الساعة؟ هاي الساعة من شاومي Smart Band 10، واللي هي احدث اصدار بالوقت الحالي. خلي احكي لكم عن المميزات مالتها. هاي الساعة الحلوة ال cute شحنها يطول فعليا اكثر من 20 يوم، والوزن مالتها كلش خفيف، وساعة قوية وضد المي. وباعتباري شخص رياضي وامارس رياضة الدراجة الهوائية او المشي، فادتني بشكل كلش كبير، لان من خلالها اختار التمرين اللي اريده. هسه انا مثلا على ال bicycle، اختار الدراجة بالخارج، بدأت هسه شنو؟ تحسب لي الوقت والمسافة وعدد السعرات اللي احرقها. ومو بس بيها ال bicycle، بيها الجري والمشي واسلوب حر، وتقريبا كل شيء موجود. وتفيدني هم استقبل بيها الاشعارات، مثلا هسه انا طالع جولة على ال bicycle، تجيني رسالة او يجيني اتصال، فرأسا بايدي اشوفها. اذا شيء مهم اطلع الموبايل واجاوب، واذا شيء مو مهم عادي. حلوة هاي الساعة؟ حلوة؟ حلوة حلوة. ولبستها مو فقط بال sport او ال bicycle، لا، بكل بساطة تقدر تفتح هذا السير مالتها، شوف، ما تاخذ منك ثانيتين، وتختار لها واحد ثاني يناسبك. طريقة التركيب همين كلش سهلة وبسيطة، وراح تصير ساعة تلبس على اللبس الرسمي، مو فقط ال sport. هلو حبيبي.